حنايا واحد الباعه جائلين اخويا، واحد المدة ديال 23 عام وحنا هنايا اخويا. واحد النهار جاو ريبوا ال marché، عاودوا بناوه، داروا واحد البلاصة لهيه خشاونا تما، بقينا نتسناو فيهم 11 عام وهذا ال marché هو مسدود. من حلوة دابا يا خويا جات عندنا السلطات، قالوا سيروا المزاد. مشينا خويا للمزاد، مشينا للجماعة الكبرى ديال الدار البيضاء، مشينا خويا جبنا معنا الوثائق. من جينا نتفاجئوا لقينا المحلات لتحت كلهم عامرين. حنايا هنا تنبيع الحوت، كاين هنا الخضاره، كاين صحاب ال dessert، قال لك الفوق première وال deuxième. حنا خويا نطلعوا الفوق نبداو نبيعوا فيهم الحوت، وغادي نطلعوا الفوق الخضرة، غنطلعوا الفوق. كي غنديروا هادشي اخويا تحت عامر؟ كي غنديروا هادشي؟ شكون هادو اللي خدوا هاد المحلات؟ بغينا نعرفوا شكون هما، بغينا نعرفوا منين جابوهم. حنا هو هاد المنطقة. احنا الاولين، احنا من 2004 احنا المؤسسين هذا السوق هذا، الله يرحم الوالدين. وجابوا واحدين برانيين من دوار عطور، 28 واحد دخلوهم لهذا السوق هذا. مبارك. السلام عليكم خويا، انا من بائعين متجولين من هاد الناس. تقريبا حنا من 2004 وحنا في هذه البلاصة هذه، كدوز علينا الشتاء وتدوز علينا الشمس وتمحنا. وهاد الناس خمسة القياد اللي دازوا من هنايا خادوا عندنا les photocopies ديال les cartes، قالوا لك راه حكا تبنى ال marché، راه غادي تاخذوا في ال marché. وحنا دابا خلاونا الفوق، اش غنديروا حنا الفوق؟ اش غنبيعوا ونشريو في الفوق؟ مول الخضرة يطلع الفوق، مول الحوت يطلع الفوق، كي غيديروا يبيعوا ويشريو في هادشي؟ كيف يعقل ان الساكنة هادو ديال سيدي معروف ما عطاوش البلاصة لتحت وعطاو الناس البرانيين؟ ماشي غادي نقولوا برانيين، تا هما مغاربه، الله يكون لهم في العوان، ولكن الاولى بهم هما ولاد المنطقة اللي هما ولاد البام ديال سيدي معروف. هاد الناس هادو غيبدا يطلع الصندوق ديال المطيشه وديال الخضرة وديال الحوت حتى لل troisième حتى لل deuxième، وكيف يعقل هذا؟ هنا كنوجهوا نداء لرئيس الجماعه. رئيس الجماعة راه ملي غتبغي هاد الناس راه ما غاديش تلقاهم حتى ها هما دابا واقف. هادشي اللي كاين، راه ملي غادي تبغيهم ما غاديش تلقاهم، ها هما ديما واقفين معاك سنوات هما كيصوتوا لك. هنا فين خاصك تبان؟ وحنا مع مقروبه ديال شهر رمضان بقى لي والو. هاد الناس هادو راه ضايعين، راه كيفرشوا هنا ومكرفسين بالشتا ومكرفسين بالبرد. اما السيدة الرئيسة ديال المنطقة ديال عماله اقليم النواصر راه كدير حول، وراه كنعرف هاد الاستاذة هادي، تحياتي لها. وكنقولوا للجهات المعنية يتدخلوا في هاد المسالة هادي، يشوفوا هاد الناس هادو راه ما عندهم حتى شي حاجه، وعندهم وليدات وعندهم الكرا وعندهم مصاريف. وهاد المحلات هادو حنا ماشي ضد المصلحة العامة كما كنقولوا، هاد الناس راه بغاو يحدوا من الظاهرة ديال هاد الفراشات ديال برا، وخلاو لكم حتى هما مابقاوش كيفرشوا. راه كتشوفوا هاد المنطقة كاملة خاوية وبغاو بلاصة في السوق. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك كاع الجديد.